فيديو جديد فيه artiste جديد و création اللي واعرة ديال بصح، واللي جمعت فيها جوج ديال اللوان اللي تيجيو مع بعضياتهم. اجي نوريكم ال création اللي قاديت كيفاش غادي تكون وفي ال show كيفاش جات. بما انه فيها جوج الالوان، فخاص ضروري نبداو باللون اللي هو ال principal، واللي اختاريت انه غادي يكون الكحل، حيت غادي تكون به l'ensemble كاملة تقريبا، من غير واحد les bandes اللي غادي يكونوا باللون الابيض. وهذوك les bandes اللي غادي يكونوا باللون الابيض فراه ما غاديش يكونوا غير في السروال بوحدو، وانما غيكونوا في l'ensemble كامل، خصوصا انه اللون الابيض غادي يعكس لينا هذاك الضوء اللي كاين في la scène. الافكار كاملين تيتحطوا في الفصاله، ولكن في الخياطة خاصك تطبق داكشي كامل. داكشي باش بديت تنوجد في هذوك les bandes اللي فيهم الابيض كاملين، وكون غير كان هادشي تيبان ساهل بحال كيف ما الفيديو صراحه. ودابا اجي نشوفوا النتيجة النهائية ديال هاد اللبسه كيفاش غادي تجي. جات في الدير رايحة وسط البير، خذينا بلاش تتكيف، خاطر صحي وقت الايام حبك راني دربي كل ليلة دربي. كاسو في العمر قدامي، سي سي سي. Let's go! Let's go! طرف دربي كل ليلة دربي، مفصع الفريد وصلت لي في الناري، جات نشوفها مور قدامي.